السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مائي مزعسيني. من زمان ما صورت لكم فيديو، أنا مرة اعتذر بس عوضكم وجبت لكم هذه المرة معانا زي التحدي أو زي مدينة الألعاب المائية، وحيكون معايا تومي ونايف. نايف قد صور معانا أول، بس تومي أول مرة يصور معانا في القناة. طيب نعدل وضعية اللايف. راح نلعب في هذه المدينة المائية. أولا راح نخش من هنا. تعالوا مجاي أنا ورا نايف. وي والله بداية حلوة، كأنك رايح تاخذ مذاكرة. والله إنه أنا ما شفت ذا الماب ولا شفت عنه أي شيء. نايف ولا سكر؟ مدري إيش هذا؟ من جد واحدة هي أنا. دبوا نفسك المعسامة. لا والله ما في شيء. يلا أنا سرفايفر حاليا. كريت معليش. حطي لي كمان أنا سكر. استنى شوي ننطلق مع بعض. بكسر السما حقي. يو طلعت يا هو نعمت. الحين اللعبة تغيرت، كانت في البداية عند سكة صارت مسبح زي ما انتم شايفين. هارس شوف حسان حبني بس المشكلة ما عندي شيء عشان أكل. ليش؟ باكر يحمو. يمكن بعد شوي نصور فيديو ثاني، ايش رايك؟ ندور ماب ثاني. طبعا انا اعتذر عشان مرة من زمان بصراحة ما صورت لكم فيديو، وشايفة ان مدة الفيديو مرة قليلة 3 دقائق، فحصور لكم ماب تاني في نفس ده الفيديو. نطلع كلنا والجيم. يلا هيا. وي ايش اللي صار هنا؟ ما في شيء. طيب الحين وصلنا لكم في ماب ثاني، هو ماب حيكون عند سباقات زي ما قال تومي، حيكون في قوس قزح. الحين المفروض ان كل واحد يتخذ له لون. انا بالاصفر. انا بنفسجي. يلا 1 2 3. ايش بحق شوف. وي والله فيلم قفز. والله ترى مشكلة لو انك طحت. نايف طاح. طبعا قلنا في قوانين. اوف في قوانين، ممنوع الضرب. طحت. انا الوحيدة اللي ما طحت. خلاص ما فازت. لا موت، روح موت. دور لك اي طريقة عشان تموت. وفي طريقة من تحت ماء. طلعت بسهولة. شوف
حاموت. وي والله نايف شكله طلع. نايف شكله طلع. ماما رحت لقيت جسر. يا حظي. شباب يبون طلع ثاني. شوف وي نايف عاد السباق. لا غش كذا عيد السباق. ايوه لازم ترى زي فيصل كذا. تحت فيصل. وصلت فين؟ انا مضيع بالكامل. حاول تموت في اي مكان. فيصل صاير. انا اول حصه راح اصور. والله تعيدون القلعه ما راح نعيد حتى كلنا ترى بنطيح ترى. انا طيب انت مكان اطلع. ما يخليني كريتيف بطلع. ضعت انا. فيصل صاير. في أنت تصير هو طلع في أنت تصير على قولت نايف. في دور البداية. دور مكان اللي بدينا منه.